زال برفقتنا الاستاذ والباحث محمد حسين اللي هو متخصص في التغذيه ايضا. مازال كنتكلموا على البروكولي شفنا تبارك الله فوائد ديالو كثيره، بغينا نعرفوا واش عنده فوائد جماليه ولا لا. كاين حتى الفوائد الجماليه على الشعر، على البشره، على كاين اول حاجه كتنقي الحاجه من الداخل الا وانت ليفيت ديالها غيضر من الخارج ياك. هو اول حاجه الاستعمال ديالو يكون داخلي. ولما كيكون هناك استعمال داخلي كتكون التنقيه ديال الخليه من الداخل، ولما كتكون من الداخل الخليه كتنقى من الداخل، بمعنى ان النسيج كيتنقى من الداخل، بمعنى ان العضو كيتنقى الداخل، وبالتالي البشره جزء من الاعضاء ديال الجسم ديال الانسان. ممتاز. فكل ما تنقات من الداخل اوتوماتيكمون غيبان الاثر ديالها في الواجهه ديالنا، والوجه غيولي ان شاء الله فيه نضاره، والعينين ديالنا غادي تولي فيهم يعني داك النضاره ديال الانسان سليم. لما كتشوف داك البياض كيكون بياض كيبان الانسان بصحه مزيانه. ممتاز. اضافه الى ذلك ممكن انه من خلاله نصاوبوا شي اشياء اللي تقدر تستعمل على الشكل الخارجي. مزيان بحال فمثلا لما كنشد البروكولي وكنيبسو وكنطحنو وندير معاه زيت البلديه، كنخلطو حتى كيولي اون بات. ممكن نديرو غسول للشعر. ولما كديرو وكتفركو بداك الامام الاطراف ديال الاصابع، لما كتفكو وتخليه تقريبا المده ديال نص ساعه، شوف ديك الساعه القشره كيفاش غتولي. لما كتاخذ البروكولي من الداخل ودير اون ابليكاسيون من برا، شوف القشره واش غادي تبقى. وهذه ماشي واحد ماشي جوج اللي الحمد لله داروها وكانت النتيجه جد ايجابيه فيما يخص سميتو القشره. نعم. هنايا نكرموا البروكولي كامل او لا غير الوريضات او غير داك الغصينات ديالو، داك العويدات شنو كيتسموهم لي بوكي، دوك الوريضات ديالو هكا الخضره هذيك كنشدها كنيبسها في الظل باش كتبقى شاده ديك الخضوره ديالها. ولما كتيبس انا داك كنطحنها ونخليها، ثم بعد ذلك كناخذ نديرها في واحد القرعه ديال الزاج، وفين ما نحتاج ان ماسك ولا غسول كنحاول نخلطوا مع زيت العود ونديرو، او لا كذلك ممكن نديرو حتى مع زيت اركان. غير هي زيت اركان غتكون طلع القضيه غاليه شي شويه. نديرو هاد القضيه والحمد لله اللي كيهمني هو النتيجه. ثم لما كديرو شوف اللون ديال الشعر ديالك، وشوف كذلك القوه والمتانه ديال الشعر كيفاش كتولي. ومن بعد هذه نصيحه اللي نبقى في الوقت اللي مثلا ابليكي هاد الخلطه هذه، الراس ديال الزغبه يعني في النهايه ديالو البوينت الاخرى ب 1 سنتيمتر نقطعوه، ولا فيتاس دو رياكسيون ديال الشعره كتولي عجيبه جدا. مزيان. يعني وكانه كاين شي حاجه في لا بوينت ديال الزغبه اللي كتحول دون طبيعه الحال هذا الطول والحيويه والنشاط ديال الشعره. وبمجرد سبحان الله ما كدير هذه العمليه الثلاثيه، يعني الاكل الداخلي ثم الابليكاسيون الخارجيه ثم تقطع من اللبو ديال الزغبه بحال كنحيدوا البوينت اكزاكتومون، كتكون النتيجه عجيبه. هذه من جهه. كذلك ممكن ندير معاه الزيت ديال البروكلي. والزيت ديال البروكلي كيفاش يمكن لي نصاوبو؟ كناخذ 100 غرام ديال البروكلي نيبسها كذلك، ولكن بلا ما نطحنها، كنرميها ديريكتومون في طرو ديال الزيت. 100 غرام زيت البلديه، 100 غرام في الزيت البلديه، 100 غرام ديال البروكلي في الزيت البلديه، وكنخليها على الاقل 20 يوم في الظل، في الظل دائما. وكتشم الريحه ديال البروكلي في ديك الزيت البلديه، بمعنى لما كتشم الريحه هذوك المواد اللي تكلمنا عليهم كلهم وقعت لهم اون ماسيراسيون وخرجوا للزيت، وكتولي الفوائد ديالها كتستافد منها. الزغبه ديالي ها حنا تكلمنا عليها كما كيقولوا دهنا، وكذلك ممكن اننا نستعملوها غسول. مزيان. كاين هذا الزيت هذا نستعملوه مره في الاسبوع، مرتين، مره في 15 يوم. هو على حسب النوع ديال الشعر. الا كان جاف كديروا ما بين 2 حتى 3 المرات في الاسبوع. مزيان. والا كان دهني كديروا مره في الاسبوع. مزيان. وبالنسبه للوجه كذلك هذا الزيت هذا بالضبط، ولكن هذه المره غادي يكون في زيت الجوجوبا.
اييه كنشد 100 غرام وكنخليها في فيترو ديال زيت الجوجوبه، وكان من بعد كناخذ فاش كنقول 100 غرام فيترو ممكن تجي بزاف فيترو، انا كنعطي غير بحال قلتي القياس باش ديك الساعه تقدر تصوب 100 غرام ودير ليها لا كونتيتي ديال البروكلي اللي غتماشى مع 100 غرام. ولما كنخليها كتولي عندي اون ويل دو نيتواياج. شنو هي الويل دو نيتواياج؟ في الوقيته اللي لاله جميله رجعت من الخدمه ديالها وتماره والنهار كامل كنجي هذوك لي زاغريسيون ديال المحيط اللي كنت كنعيش فيه، لا بدا انا جالس انا وياك ولا بوسيير كدير لي زاغريسيون ديالها، الماكياج اللي كندير كذا كذا. فاش كنجي هذا نداء كذلك لكل الاخوات اللي كيسمعوا لينا، هو انه بمجرد ما ترجعي للدار ديالك بدا يبقى النيتواياج. صح. ولو نيتواياج بالزيت الجوجوبا والبروكلي زوين جد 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 مهم في لو نيتواياج. كندير به لو نيتواياج وكنغسلو بان سافون وكنعاود ندير به ليدراتاسيون. فوالا. ولما كندير ليدراتاسيون كناخذ مثلا الرشاش بالبخاخ ديال سميتو اللي كاين فيه هذا البروكولي مع الجوجوبا. البروكولي مع الجوجوبا هو اللي كنديرو باش ندير ليدراتاسيون. وليكسي فاش دورتو بشكل دائري على الوجه ديالي صافي خديت غيبقى لي ان نيكسي ديال الدهون، داك الزايد ديال داك الزايد ديال الدهون باش كنحيدو بالماء المقطر ديال المعطرشه او لا لو جيرانيوم. هذا كنديرو بالبخاخ وكنمسح. انا نقيت الذات ديالي. ثم بعد ذلك الوجه ديالي كندير اون ويل نوريسونت اللي كتغطي ليا البشره ديالي. ثم كنزيد ليها اون ويل نيتوايونت اللي كيكون فيها مثلا لاسيد هيالورونيك وكيكون فيها كذلك الفيتامين سي ولا فيتامين او. لما كندير هذا المركب بهذا الشكل هذا وبهذا النظام بهذا الشكل هذا افيك لو طون كتلقى بان البشره ديال المراه كتحسن بواحد الشكل جميل وجميل جدا. ممتاز. ولما كتنقى البشره بالشكل اللي تكلمنا عليه دابا كتولي من بعد الدوره الدمويه كتبان في الوجه. ولما كتبان الدوره الدمويه في الوجه كيبداو يقولوا الخدود هي بدات كتولي حمراء، الخدود مورده. شكون كان السبب ديالها؟ وهو التنقيه الداخليه والتقيه من الخارج. مزيان. دونك الحاجه كتكمل راه كنقولوا الانسان ملي كيرطب الداخل ديالو حتى ملي كننصحوا الناس انهم يشربوا الكفايات ديالهم من الماء وغيرها راه كيظهر هذا الترطيب حتى خارجيا. خدينا وصفه الشعر وصفه البشره، مازال وصفات اخرين قبل ما نجاوبوا على الاسئله المستمعين؟ مرحبا. بالنسبه للماسك فوالا الثاني كنديروا سميتو كنديروا لابودر ديال البروكلي زائد لابودر ديال الحمص زائد العسل زائد الخرقوم بلدي. مزيان. هادو لما كدير لهم خليط كذلك تحطو تابليكي على الوجه ديالك. بالنسبه للناس اللي عندهم البشره جافه مره في 15 يوم، والناس اللي عندهم البشره دهنيه كنديروا مره في الاسبوع. وهذه كتابليكيها على كتخلط حتى كيولي بحال اون بات وكنابليكي على الوجه نقي. فهمتي. وقبل ممكن دير سميتو سكون نابيل الكوماج بالبروكلي. كنخلي البروكلي سيت فوسي ما كنخليش ما كنطحنوش مزيان باش يولي منيل. كنخلي فيه بحال الحبوب ديال القهوه، يعني كيبقى مازال باش تقدر تقوم به. باش كندير به ان كوماج كندير داك لو كوماج كيعاونني على اساس انه كيزول لي داك ليكسي ديال الطبقات ديال الوسخ اللي كتكون عندي في الوجه ديالي. من بعد كندير لو ماسك ديالي. ولما كندير لو ماسك كندير بهذه الطريقه. البروكولي مطحون اولا كنكرموه كنطحنوه، الحمص كذلك مطحون، الخرقوم البلدي والعسل كنخلطو حتى كتولي لي بحال اون بات. كنابليكي على الوجه كنابليكي على الوجه. كاين اللي تقدر تزيد معاه شويه ديال زيت الجوجوبا باش انه يتطلق شويه مزيان وكتحطو على الوجه ديالك. وانا دا كتخليه مده ديال واحد نص ساعه وكدير لي هاد لابليكاسيون ديال اون فوا بار سيمين الا كان الوجه دهني ولا اون فوا سور 15 الا كان الوجه يعني شاف وكتلقى بانه النتائج ديالها جد مهمه على البشره ديال الانسان. ممتاز. نجاوبوا على السؤال ديال سي احمد من ترودات. مرحبا. تكلم هو على الثمن ديالو. انا ما نقدرش نقول لك الثمن ديالو ما عرفتش
هو نفس الثمن. الثمن اللي قال لنا فوالا راه موجود حتى عندنا في القنيطره بنفس ذاك الثمن. نعم في كازا ما عرفتش 15 درهم. تكلم كذلك على الناس اللي عندهم سرطانات، واش البروكولي كيوقي يعني ان خاص الانسان ياخذ قبل باش هكا كنلقاو الصحه ديالنا بزاف ديال الامراض، او لا مع اشياء اخرى، او لا والانسان مصاب يعني انه كتكمله العلاج الدوائي او الكيميائي اللي كياخذ هذا الانسان؟ هو العلاج منظومه. هذه المنظومه فيها ما هو غذائي وما هو دوائي وما هو نفسي. دونك حتى العامل النفسي كيلعب دور مهم جدا في العلاج ديال الامراض، كيف ما كان انواع ديال الامراض. وهذه رساله كذلك للمستمعين الكرام، راه حتى واحد ما كيموت بالمرض، كل شيء كيموت بالاجل ديالو. دونك الاجل هو اللي كيقتل، فنخدموا على اساس اننا نصحوا الذات ديالنا بالادويه من خلال المصاحبه ديال الطبيب، بالتغذيه من خلال المصاحبه ديال المتخصص في التغذيه، وبالعامل النفسي بالمرافقه ديال هذا الثلاثي هذا كيلعب دور مهم جدا في رفع المستوى ديال العلاج ديال الانسان وتزيد المناعه ديال الانسان. وما بين الاشياء اللي غتزيد في العلاج وهو البروكولي، بحيث اننا هذا هو الموضوع ديالو. ولكن كل مره في اي وجبه من الوجبات الغذائيه اللي غتكون كتفيد هذا المجال ديال الصحه، وخاصه الناس المصابين بالسرطانات غادي نتكلموا عليهم. وعلاش عطيت اليوم وقفت على البروكلي؟ حيت كما قلت لك دراسات متعدده كانت مشات فيه بواحد الشكل وعطات نتائج مهمه فيه. نعم سي احمد، تكلم على انه الاعصاب، المغنيسيوم والزنك والسيلينيوم كيلعبوا دور ديال مهدئات كبيره وكبير جدا، ممكن ياخذ بهم البروكولي وغادي ينفعهم. وهادو كاينين في البروكولي كيف ذكرتي. اولا تبارك الله درنا توغ على البروكولي، شفناه هكذا منكم استاذ انه تشجعوا الناس على الاخذ ديالو ويستافدوا منه، خاصه في هذه الوقيته اللي كيف كنقولوا انه كاين. مشكور بزاف على الحضور ديالك، الله يحفظك بارك الله فيك، واكيد نتلاقاو بك ان شاء الله الاربعاء الماجي باذن الله بخير وسلامه ان شاء الله ليك وبصحيحه. واكيد كل مستمعين ومستمعات مازال غيكملوا معنا.